بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوانا مرحبا بكم في سيستم الفورماسيون إلكتروميكانيك دي سيستم أوتوماتيزي ولا بالخصوص في الموديل إلكترونيك دو بوسونس. نكون بعد ما خدمنا 5 ديال ليكزارسيس في إلكترونيك دو بوسونس. دابا نشوف ليكزارسيس نيميرو 6، نشوفو المونتاج ونشوفو لي كيسيون نشوفو لا سوليسيون. دونك المونتاج عندنا جينيراتور دو طونسيون بلس موان عندنا واحد ريزيستونس اجستابل او بيان ريزيستونس فاريابل، عندي واحد تيرستور ديجا تعرفنا مزيان على التيرستور، عندنا واحد ريزيستونس ار جي الكاشيت. دونك لي دوني عطيني الكورون ديال المانتيان ايكال 1 ملي امبير، طونسيون ديريكت ديال التيرستور 1 فولت، الفيزيت سي طونسيون داليمونطاسيون 24 فولت، ار ال ريزيستونس لاجستابل انتر ما بين 0 كيلو و 27 كيلو اوم. Donc, première question. Si RL égale 27 kΩ, ici on applique à la gâchette une impulsion brève et suffisante pour amorcer le SCR. Que se passera-t-il et pourquoi? Ok. Donc, il est quand la valeur de la résistance ajustable 27 kg. On a l'impulsion pour la gâchette. شنو يوقع التيرستور وعلاش؟ كنعرفو بان لي كونديسيون باش كيتامورسا التيرستور هو خاص يكون الكورون ديال الكاشيت سيبيريور ايكال الكورون ديال المانتيان. واضح؟ دونك حنا غادي نشوفو الكورون ديال التيرستور اي تي، وغادي نديرو واحد الكومباريزون مع الكورون ديال المانتيان، وغادي نشوفو واش كاين شي اختلاف ولا متساويين مع بعضياتهم. دونك باش نخرج اول حاجه كنا في السيركوي الكتريك شنو كندير؟ كنطراسي لي كروندور. دونك عندي الجينيراتور هنا البليس هنا الموان، دونك دائما الكورون كيخرج ليا من البليس، والطونسيون دائما كيكون عندنا لو سونس ديال الكورون السونس ديال لو طونسيون سي لو ميم. برافو، اذا هادشي عقلنا عليه مزيان في داكشي ديال اللي قرينا في كورون كونتيني. بالنسبه ريستونس يتساوي ريسبتور، دونك لو سونس ديال الكورون و لو سونس ديال الطونسيون دائما تيكون انفيرس. دونك يو ار ال هنايا اي، دونك كيدخل التيرستور هو اي تي، هو نفسه اللي جيني من التيرستور. طونسيون ديريكت في تي دائما تا هو سيتان ريسيبتور غادي يكون انفيرس مع الكورون. واضح؟ بالنسبه للكورون ديال الكاشيت هذا اي جي. بالنسبه طونسيون ديال الكاشيت في جي تي. طونسيون ديال الكاشيت دائما كيكون ليا ما بين الكاشيت وما بين الكاثود، و لو سونس كيكون غادي الكاشيت من الكاثود للكاشيت، هذا هو الطونسيون في جي تي. واضح؟ دونك دابا حنا باش كنقلبو على الكورون ديال التيرستور. باش نلقى هاد الكورون ديال التيرستور غندير واحد الميل هنا، هو هاد الميل اون او موان اي تي ار ال موان في تي ايكال زيرو. تري بيان. باش كنقلب على اي تي. اي تي ايكال كوا؟ ايكال او moins VT sur quoi? Sur RL. E égale quoi? Égale 24 volts. Moins VT 1 volt sur RL est 27 kg. Donc, je prends l'ombre fois 10 à la puissance 3. Donc, égale 23 sur 27 fois 10 à la puissance moins 3. Quand je n'ai puissance 3, et là, la seule fois qu'on lien moins 3. Donc 23 sur 27 fois 10 à la puissance moins 3. Donc IT égale 0,85 mA. Je vais dire courant de maintien. Courant de maintien qui est 1 mA. Donc IT inférieur IH. Donc le théristor est bloqué parce que le courant théristor inférieur au courant de maintien.
واضح. دونك دائما قلنا باش يكون عندي التيريستور امورسي خاص يكون عندي الكورون ديريكت ديال التيريستور سيبيريور ايكال الكورون ديال المانتيان. دونك مادام هنا عندنا الكورون ديريكت ديال التيريستور انفيريور الكورون ديال المانتيان، خاصنا نجيو بان التيريستور بلوكي. اذا السؤال الاول جاوبنا عليه. غادي نشوفو السؤال الثاني. Quelle est la valeur maximale de RL qui permet de maintenir le SCR en conduction lorsqu'il sera amorcé. Donc السؤال الثاني قال لك التيريستور دابا راه امورسي، شحال لا فالور ماكسيمال د ريزيستونس RL. واضح. تري بيان. دونك مني عطانا واحد المعلومه قال لك lorsqu'il sera amorcé، يعني مادام التيريستور امورسي شغنستنتجو؟ غنستنتجو بان الكورون ديريكت ديال التيريستور ايكال الكورون ديال المانتيان. واضح. دونك غادي نحاول ندير هاد المايل هادي باش نجبد لا فالور ديال RL. اون او موان IT RL moins VT égale 0. RL égale quoi? Égale E moins VT sur IT. Nous avons un téléstorm amorcé, et donc IT كتساوي IH. Donc RL égale quoi? Égale E moins VT sur IH. Donc E égale quoi? Égale 24 moins VT 1 sur IH égale quoi? Égale 1 000 ampères. 1 fois 10 à la puissance moins 3. Donc c'est 23 fois 10 à la puissance 3. Donc c'est 23 kilo ohm. Il y a la valeur maximale de la résistance RL من كيكون عندي التيريستور امورسي. واضح. دونك نتمنى هاد ليكزارسيس يكون بسيط بزاف. واصلا هاد ليكزارسيس راه بسيط وكان نورمالمون خصو يكون هو اول اكزارسيس باش لانه كيفهمنا شنو هما لي كونديسيون باش يكون التيريستور امورسي. دونك باش يكون التيريستور امورسي غتكون عندي الكورون ديريكت ديال التيريستور سيبيريور ايكال الكورون ديال المانتيان. واضح. دونك اللي كيعطر عليكم نتوقفوا عند الحل لكم فيما بعد، ولذلك الحين استودعكم الله الذي لا اله الا هو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.